الله أكبر. هلا ما نسأل ده غنيو يود الله ما كان كيسن يكن ربي ده مالك يدو نافورة إني سماي قرباني لقرباني زهرة كذي ربي تو بقى ستين لو روان الدري ولكن كذبوا إذا ترى بداري سير إذا نجد كذا كذا من نمير بداري سكيج إذا تدرس إذا تكرر راور وجاء سنين تتكادوا كم قوسون جسد زايدة فأخذناهم بما كانوا يكسبون وأن كسبت كان يسأل ربي سبحانه وتعالى. الله أكبر الله أكبر. ربي كيف يقول جل جلاله. هذه آية السنة تكريمة بعدها كان وديسي آية نبي من اللي تفاول قدم تيجي آية سنيك هاي تدوب قدي ربي سبحانه وتعالى قديس بيم قدي ورقديس بيم ربي تقول يا رب ربي رب وايد أفآمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون. رب وايد إذا نبون إذا عبادني أولي مسكات بالتكوان كده والله تكني إذا عبادني وأنا مولي يجي تدري وين بيتني سكر ربي سبحانه وتعالى تريك سقطاتني رب وايد أفآمن أهل القرى isi warri dere kubat kama kan tulindi kubat la ida nagai tay la dere kida be Allahu akbar warri dere kubat katuna kubat la ida nagai tay dere kida be tapi kudan ma warni sukasa dere kida mani nagai tay ayya biya membasuna bayata wa hunna takno badan dere ha wajja isan alkan multimi sena isani buya min sama aisha punya ke gadakala كجلجل واريانين مسلم وفيسي هكذا الكنيسة خطيسة خطيس جلجلا على بيجي تجبو إنسان ندري كده بني رب سبحانه وتعالى تنقول تجي بيك تنقول تجي سبحانه وتعالى أما كسيمتي أمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون ورجع قوة تطول قوة لا إذا نجيت لا دري كده بي حق على بيجي تجبو وقتي بباك كاديك كان يفهم كان مخما يسوق سينكن حق أفلا من نذر كده بني رب سبحانه وتعالى. الله أكبر. أفآمنوا مكر الله إنسان مكر ربي ديم عذاب ربنا نذر كده بني إنسان إن دريت يقول فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون كعذاب ربي دريت كده بيجروا إلا ورخص من رب سبحانه وتعالى. إخوة الأعزاء واللي ويانا كانوا خذوا نفي لكي عندك أنسوا ويانا حقيقة تامان استبقى مان تنوجي يوكان استيدين ومان تنتين وقرد باتي دي والله نفسي لنو في لكي عندك بعد سمسلا يون ورح لي خطات يون ورح مسكعات لي خطات. الله أكبر. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض ورا يوسف توبان ديمين كيسان خلاص كأخذنا للرندمي ولا كأسنا مقوى نسكسب التني سنيدس ربي كيسن وأنت وجدت الليل بيتني كتبت تنكنا يوخان لجايو يارسايو كيما وانا الكلو جتن كويو جوجت فوق الدني يوم موسى نام ربي تجن كيسوانا كأخذنا كان للرندمي ربي كيسن تنفرني يسوان بي بيكتني إلا أقعد بك بومالين أقعد بك أأمنتم نايدا غيتا دنيسا لا دريكي دنيسا من في السماء دولكي سماي كيتاي ربي ربنا ربي خالقا كيسا أبو كسماي تربان عرش قبا كيجين كاتقدا إسان لا غيتا دني أن يخسف بكم الأرض تنتبتكم تيجي بيه هذا ربي لفتني سنين كود ربي لفتني موجودين واني سندو جرتان واني سنين رابوية كخلدا إسان دبرتي يبيع ديركي لغا تبودي دورت بياها إسان دبرتي توتي بولي كسدي موجد بياها دمين ناسي كسبا بها انتي دودا وان بيني كانت بموجد بياها دورا بواي إسان يوم تنداغا تنين توبة لمين جدا كربي تفتاني لا دريكي نبدأ يقر ربي مدان لفتاني سنين كود كربتي سنين تناوت تنبيق وعدي ربي مدان نقول جرو أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا يوتي سنيمتي يوي سنمك بدكني روفين بدل لا إذا رأيت هذا ربي سماي كيجن
ربي متى كيسن السير كيسن الوعد سم كيسن فلان نتنا ندم يوم ندم ما سنقدن دعان كان سنيرك تنك بسير بجرات ربي سبحانه وتعالى آخر في سورة ربنا قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين أبو هيري أما أنت يوم قبل الله نعمة ردو قبل بسان قبل فلان اللي كيسان يتكلم أما أنت بسان لفتان بسان رباه من نكنا تقول فلان وراني بسان يبان جد ربي دوان نقول ديار ملتي يوسف في الخارني كيسان وانا كقبل كظلمة كمعصية كمكرتي كدل سورة بيجري كيسان خابتني رانتيني إيه ميرا دوبتا ربي كودانا ودي بيلا ما تنتهي سلطان أرأيتم من التماء ربي كودان ميكا تدي تكنا من التماء إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين الله أكبر يويسان بيان أجان ولتني كإله كسنا فتني مشيني كسنا فتني بسان حرانا فتن نجان ولتن كالكن نجان ولتن كربنا كان ودي كم أمر كيسا كباسة بسان كان لفكيني جبس كبسان حراك كسم على كل دولة بسان مشيني لكل دمان بسان إله لكل دمان كيو سنديرم كذا مشيني كاسنان بقولوا سبحان الله ربنا تبوسيني إلي ودامو كي بوسنان ودامو تكادو إن بعدالة بك بسان بيسانو في رب سبحانه وتعالى إنجيل نعمة كي تترب بشكرتان إليه رب شكرتان يو وانا كافتا كفالا رليلتان يو تنافي كبير ولا يتسلام أيها الأخوة توبة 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 ويتحية المؤمنين رب خير كن النافع توبة تشروطات يو شروطي سيئة يوم مرتين فرمسي سيتت إلى أخرس رب سبحانه وتعالى دنبين من رابود خلدين من رابود نوع إلى من أيها الأخوة دنبين نمسين كرالما نمين بسين كم دنبين نراب سبحانه وتعالى ذنبين تقول ذنبي سيف ربي كيدل لما نبدو كحقي بني آدم أتلاقى سيف ربي الله يبدو حقي بني آدم أجر داخل أرجعنا دنبين هذا بيت الله نبي وانا توجه يدوب دنبين توجه دنبين توجه أكيد سامتنته دنبين حقي نما كيسنجين كواسي ربي كيدل لما يبدو سنتادي ربي كي وسدي جل ناسل نور يمجر عليك سدينا تنا بقولانته إلى سدينا تنا وياك عندي قلب نقعي الله أكبر ربي نفوذي وستر لا ينور أرجعني تبي سورة بسيطة فاتي خير كاسر ربي سيرة وسليمان بقولانته وأن قرأ آية الله عنها ذنبي سنتات كيجر إن بيتا ستيني مني إرادي دجنا خليه توبة سي لا فيد يصير بنتي في دلا فيد يصير بركاز ربي يصير رفيوت فيد إيه واسو قدي رجدي قدي رجدي سبتو لم يسو أيدنا على فعل هذا وجدت أرجع على مدة أجنا ركعت إنك وانا تيارا نكاوان الرسول بكان الشيطان قلت ينتهي حوانا تقول تيجي ركعت دايم تقالي رشل لي ما دي نفسه تو يور رجدي أجد رشل لي كمل لي هذا كان ما تقول لك أجد لك بكان ممكن نتجوا له شروط توبة مجرد يوت لما سيرار كنت سديسو ماني أن يعزم ألا يعود إليها أبدا حقر بيجيني كو عسد كيني مراد حقني ما يشي سمان ما يشمل لله أرماني لله حقني فراسو تدبي وجران حقني كو عسد يو سديت تسير أرجعني لا شك أن بيقدام بوجا كيسون كرتير بوجي كيسون كذاني بوجي على سبيل الله رب سبحانه وتعالى نوافق جودي ترى جادين بيسي فبدو ذاك حتى بني آدم أتنا خا إن أنا ما جادين بيسون جتون حتى بني آدم قدام الدور بالمثل أورينا ما كان رأيتي فرد حتى نما دبينا سيدنا حتى نما تدي أورينا ما بط إنما دكسيت شرف كنا ما ورانت وجسوني شروطنا فرطة دبيك بقولاتش سدين تامان تنوبرين دخل سد الرجال واسو الرجال اللي يملك دوران كترات واسنا كتير ديمي سدين تيو كاملتي واني أفريسو كامل درما أي يفرع من حق صاحبي أجا كنا كلو تي رادي دجت حق بوليس كتير أكمل بولياتش أكمل يقول الله مر
فإن كانت مالا ضده إليه يوم النيات النمكة للرقفوتي كرقفوتي يفتو أتي الرقفوتي دوبت حلال فتي ورين نمكة ناسي برجي ندراتي شروطان تتوان الدرا فبتافريس وقرسو نباسو يديرس يو يسين تدف كده أكاد تنتفتي برسيسي وقلسكي أكان سدوكسي يلي أكان نبكي سيركاي دوبا أتنقوم القدر ربنا هم قما نبكي أكنا سير زيني وقلسكي يروي آدم تيجي لبعد ربنا لخص وقلسكي نباس وقلسكي بعد ربي شروط خسر أبدا طب ربي خالقنا سبحانه وتعالى من اللي بارقي ربي كيني يوعد المكوسي كان بعد مكوسات تغيرتين تليته ربي سجالا سبحانه وتعالى ربي سفنا وهو الغفور الودود ربي كريم بالعام قدا كقود سادي ربي نملك قدو جالا قربتي قرب سادة ربي يا سبحانه وتعالى صلى الله عليه وسلم القدامة بوايد ويلي ميلي انقب جيدي مخب جيدي بساقوان نورش يسجو في اتفاده ديمانا نمي كان ديمم أفور نمادي شيميني تشوف كيسابي بعد إني لفتبدا بي كعم أفور كان لين تبديا أفور كان لين يساقب بي نم كان ربي مدى امتحانه سبحانه وتعالى ماني امتحان بيتا ربوان امتحانين نم كاني روجويسا كأني أفان قبيد يمون كان ربي مدى أرقبك سبحانه وتعالى روجو كان شيء نمتي كان لين كبار ديسا سلوحاني روجو كان يبشي كدوبتا أبو جوم روجان كان لفن لك سبيل التنابتين متقال لفن قدف الله أكبر نمتي بعد قدف أما روجو لا دبري واني نورشي إسا كأني نوراتو جبت روجو كاني فاخبتي روجو التنابت يجبات يكبتا أما متقال جيفته في السابتا وانا في السابتا إسي أبوتو السخبتي يوم بيا كان عرفت الرئيس كي ربي مالي نبيني لخبو يا أبوجي لك سكالمي يوم هذا المولدين فلا جدا أيوة خلدين نحرس دي ربي مالي وانقر ربي جنوبا مالي أخورا ويبا لكم كان بيلا سوحان دو دليبو هل جواب تحيط يوم مفروض ديبي نبي سكتيات كسبات بالي كان باتو جدا قرن اللي أقوامان جيب جواب تحيط إذا نبي شوارو بدي حق فلا جسودي من تلامي تقول له سجون دنده تلامي تقول له سجون دنده تدافع بعد كان نمشي وايري كل يبا توارا بسكتة ده وارا بسيها من بيتو خود مقادي سبب بعد ديال شيء يوم نفتيسي رباط اللي فلا كاسات يجي نمي كان مبودا كادي سبب كتوفه خود رفض دعوته قران داده مقايا شيء كنا سورة صلى الله عليه وسلم بعد أن يبقى مقايا شيء كان مني نفتي رباط ملء وان قرب بيدرو فادبي ملء جربي برجع قم قرب بملء سبحانه وتعالى ربي جل جلاله كواجب في البارجي كواجب في النحارس نغم روجو كان ربي دايق دي بسيف كان مير دي بسيف الله أكبر نبي جهان إسام كايتيس هذا اللي بيوتي لما فلان كي قفلة ساخو بقام روجو كان بباقة الجهل مكمنية جسكان دمي تطرو وجد دي كجربنا روجو إسام بباقة دمي بباقة بنياته حق لو تي نبت روجو كان وكامو نقطة كان مرات كذا نبت توفت وجا عادي لوغاما كان الكساس يدين واتمايل نمتينا وقت الدرمي لا كم مهوان تبطول عليه الله أكبر ما تفاساتي بك اللهم أنت عبدي وأنا ربك يا الله يا ربي هيو يا ربي هي كجباني قد كويلي سانتين ربي هي كذا ديتي سادي روجوكا كان قرصا ناقد ديبي سيقربا كان رأيك ربي في بيا كانت قلبك يا أنا ربي كيتي نبيش لماذا قال ما فكسر أخطأ من شدة الفرح أجلي قمتشو أجلي فرح سورة من كان كيف كيسو دي رقبات أيها الأخوة دوبر كذا ربي وايل عليه الصلاة والسلام قلب التسلانة يوم بيا كانت لكما توبة خالصة الخل شروطي سيخبت ربي الدبيدي أكينا من جسم فرح ربي ترسي فرحاي النبي صلى الله عليه وسلم يا إخوة الأعزاء نوف توبة دوانتج
توبة من الدماء كدوياها سيف ربك كدويتك أكيد رسول الله صلى الله عليه وسلم قبض يوم وياك الدنبي تكفي قدتي سين قورو قدو دبرتلي والله نحرست ربي ترقدو عفو ربي ترقدو وإذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون ربي نجا إن المؤمنين تكذكي جنة غريب ربي سبحانه وتعالى جنة والدقوما ويلا ربي جنة نبيبوتي جنة سنتبلني سيلا فاكر كير بلو والدقوما جنة سواني كيجرا وانتك التنما درقيني كيجر وانتك برنما درقيني كيجر وانتك قلبي نما تجوبيني كيجر فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون جنة والدقوما ربي كيني جنة ربي كيني نوديات جد أعدت للمتقين جنة والكايف كان دي ياريخ قربي تشاف قربي تيتو يارساب كيميتو نم ربي كصدا هديات ربي سبحانه وتعالى دور متقين تكا ربي قدام دوبارا ما يسينوتين متقين تنبانا تجنة ربي دحر جرال وركنجر ربي سبحانه وتعالى ليك يجري رفلا ربي كيف مجرات سنة رب وجه نسفا ورجنا رب دوايره الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين متقين جنة ربي دحل جرات سنت المامتي نساني وايره والروري ساني بافت والروري ساني كرا ربي بافت والروري ساني دباليسي ساني كدبي بيجوري بافت في السراء والضراء وقت قمتوتي وقت دبالي وجا بنانا كهرتي بيجو كنانجي بيجو كراچي ولين دبسوفي وجا كمانتنا كخدادا فاتي والدت كنمو خل نفتي خدادا برجت وجا كنادي وجا نعمال لك تكوري سبابة رب سبحانه وتعالى كلماتين كخبد جنة ربي تيسي من النور رب سبحانه وتعالى والكاظمين الغيظ صفا وسني تدبين والرجع نمي دلنسيسو دلنسونا ماذا ربي في الدل خمس رب سبحانه وتعالى نم سير التمر كقفذوا لي ربي في الدل خمس رب سبحانه وتعالى والعافين عن الناس والرجال الناس نحر جرابه وروان نمي تترفي في الدعاء في دبر رب سبحانه وتعالى وليعفوا وليصفحوا وليعافيا والتجد ربي فدا ولبدبرا وليسامها إسان جالا تلي ربي نبي دسنا يا ربي يا لا تنبي كنورا يو يا سيدي نبي دسنا فيا لا تولي سامها وليعافيا ربي سبحانه وتعالى ربي تلمامي ويرم اللي أغسل الله يمتي ورجل الناس نحن جرال والذين وركان لما اللي وركان وكم إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله والرجع نفتي ساني ذنوب كسير ربي تركافت ربي في خابت ربي في الدليل فاستغفروا لذنوبهم دمبي سيداني ربي سيجدت شروط توبك كاملة ومن يغفر الذنوب إلا الله ربي ملائكة دمبي لا فجر ربي سبحانه وتعالى لا أحد يفعل بعد ربك دمبي لا فجر واليوم الليل ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون وروانا ميلنا كيسانا كاخبر نتن دائم لك سديت ربي سبحانه وتعالى أولئك ورسلي ورسان وجاني بادي فجاني في باحت ورد النسوري لخص ورولي عافي والربي في الدوان قرطان كان نفتي سيدر التوبة ربي ديت ورسلني أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم جازين كي نساني دي بلا ربي قدام جنة ربي كي نحمل له جنة سنتقرفا سيدي ممكن سيئا كلان نبافت ربي سبحانه وتعالى ونعم أجر العاملين وروان دساك وجد بلالا في نعمة تعريف ربي سبحانه وتعالى وقال اسكش خب خبار إدارين كي خبار خب خبار إدارين كي خبار كان كيجر لغايا تودا ديتي حق ونبو يكا قرطي كان هالبو جيران وانا تلا كسبتي لتودا ديتو قرياتي أكسر لي دريك بسرعة كده نبي كمو نفس الدنيا بدي ونيم مدان هالبو جريو أنا أعرف تاني بيجو كيانا لا دي ما أعرف تاني يربي يوم خلينا فوق تخاف لماذا ورنو درا واني من حاجة
نم تقدرات تو سر ربي قدان المنظور مدب ثاني رأي نم تقدرات تو سر ربي مدب ثاني جيف ربي نم بعوا كاكسي متجر بريانتين نم نسيب مني كاكسي ربي متجر كاكسي سام مداريا ربي متجر نبي كملتي نبي الله موسى عليه الصلاة والسلام خر أبارتي مدرن بالله أبارتي دورانو وجرت أما أنتك وان جنان بيتنا يفتما ورد بيروك لكسي وقت أولياء ربي نبي عاشور ربي مدك بيرو أبارتي نكرم بيتنا برياتي السلام زمين نبي موسى أبارتي بوده وليلني وانت والله ليلني بيرو نبي موسى عليه السلام بدون كايرني ما تدرات كاي نورجون ربي كاي نوبوي من نباسا دينا نباسا نبي موسى نباتي باسا ومدان إلى ميلا فرمان تي دينا ولين باس نبي الله موسى عليه السلام إن الله مداكي سجد توبة فر أردايو وانت السفر وانتو نديك بعد كاني يولني وجا دينا ماذا نسلكو قبلوك يا قبليوتو مغادي سجد كيلا قبلوك بمدك أدولا قلقسا نبي الله موسى لسنين بيتني هو كريم الله نمدو بيرا بكل ساعة انتقفت كوالاتي تذكي نبي موسى إذا نبي الله موسى لسنين يا الله يا ربي هيو بالaki kake sambatu yabogi kake haqi nakarada sadira baranu yette kada de diga bane du kesa dabamne ya allah kam wajira wai musdu gadu batia balaki ke sambaru garki ya mi diga ke di kam mudane di wajirani ufti deviya wal bara ya rabbana kamimbe mudada sabtanga garimbe wa rabbi sita burra de sibbega wa rabbi jalla jalalu mudane sura ta harbe se bisun garbici tokko keta Allahu akbar garbici suni ganna furtama nan tartanu jir la ilaha illallah ganna furtama morkina wasu jir sabab tisa tananisa qabata bidu boga ya rab kam tarre ini nam tokko mudan haligam gariya wallalam wana tatu amar kiwa sore dedi nam chumbega uf kesa khas aisa kesa ka usina pitiji sala لا إله إلا الله تبين فضاهين الدنيا مغرب من العز نبي الله موسى من بكي بريا على كامباس نبي كلا ولا صوفه تنقديمه إبلا ونقيت تيتا بعد ربي وبيتا نمكن نقد ربي قد عاسي وجل ومداسين هالي قد وجلت ربي صداني نكيسا وكي الله أكبر نبي تكانو جتا نبي كيتا أرنتي تالا قدف حق يسين إساني رمرت أما أنت إليه ملك فلان نمكو بربادا ومن كان بثام الله نبي كوجر إنه واي أرنا كسرتي وانقض ربي سيدو سيدنا سخبني يو أدر من كيني أتيتل ومدر النبي نافورني ربي أكيد كوني الله كو ربي كيدي بكتا نبي سيجرتو نبي كان أقنطاوتي جل بسالة من الخمدي يجي لفتا به مدي سجل بسالة من كبكا جل بسالة كبكا جمست إن بويدوه كيست يا ربنا هو لبدينا آخرت مدبيت دامي يا الله ربنا ربي قدام الجاغر بجيغان ومان جوسي ربي خالقا ذنبي ذنبنا فينا حرسي ساتوس ربي سبحانه وتعالى هذا ونني كانوا من كيني نبي موسى لنا مجرقويغا هذا كيسا ندو ميسيدا كانت الله قدوف يو قدوف لا عنك يو عنك لا منك يوم الدين بساك لكس يا رب موسى الله يا الله ربي هي وكتك الله ريف هو دوما نبي تقول له بساك بنتي بافت ini kamu kai tuntabiu gar bicupi kagan daftar asikati buya kanak jadede tanaf ni'mah khato walika berawal dari subhanahu wa ta'ala la ilaha illallah ya rabbi nafsun nabarsi zalasi wal balada namisi yo rabbi subhanahu wa ta'ala أنا كان نجاسي كان تحسين نقطة ما بلستري ويا كان يفضل حيو ربي سبحانه وتعالى ربي قدان نم أجلي سام متاكس حالي الناس يتجين أمو دريك سبحانه أفبار يتدامي يو نبي كمو كذا وكون هذا نبي سبحانه لله هو ربي ده والله يدخل نزول ربي يذكر ربي ده طب سبب ضعيف تقى مسكين تقى كان ربي نبي بولي نبي بركان ربي مسكين سبب تسا هم أنو يبدي نهاري سيزادي بعد حديثا فقيرة ضعفايتي في يدينا فقلت نجيت ربي سنين وديك بعد الحديثة نبي الله سليمان عليه السلام زمين نساء أبارتي بل
ومدة كراتي راجل وريد كرايا وده تجارت ومدة تركيدوت أقول ربنا يرني كي بوجيك سليمان بيتنا عليه السلام نبي ربي وده أما اللي بخوركي نم ربي وده بخورما دنيا كنف بخورما دنيا بكنف أفان جني به أفان سبيل به أفان توتي به يو نسافروا كدبيشي ديمان غاري سدبيشي نباسة نمرتي باسة نباسة نروح وجه مدة ولبادي جبا إن الله يوني جبا وام كل ما بيدايو توتي دي كتب تكرا داتي أكتشف تدبيتا يجود جدا النبي سليمان عليه السلام توتي مانت اللهم إنا خلق من خلقك ليس بنا غنى عن سقياك يا رب توتي تلبيك يا الله يا ربي نويني أمة تدبور تنتكا يا رب سنو غدا بورت يا رب وحكي الذي خمد الدين يا رب نقض واسيت الله أكبر أنا أفسي كنت تبيسي لكسي يوم اللي يمني تدير نقضان وجدوا إلى أنا كمرة شكل كسي للنبي نبي سليمان مدتانية مجد أجد ورخرا لدى جيسا ما نيو وفرا من كيسان الدبشاري يلا من كيسان ما تجراو خدا تيسان كويا ربي سنقديكي نبي سنتيني ربي بوي كبويسا ربي ديني من كيسان الدبياوا الله أكبر كاكسي بكيسا نمني كاكسي فا كغرب بيتي وخاو ربي وديكي تو يوم في دمي تزايد على ربي كنا حريصا قوسة قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم قربوتي وانا تنتون ورنفتي ثاني كيسا سيموهوي نحرص ربي قوستنا ربي قدان من إن الله يغفر الذنوب جميعا دمي دماتنا بلا ربي سبحانه وتعالى ربي دمي دينا ملاهو دي وبريانتش أبودي دي وبريانتش نفتي تنا بار عذاب ربي سبحانه وتعالى نفتي نتي عذاب ربي لا باس قلبك كاليسي مسكين ربي سيغنبو كراجا دي جيزت وجا كلا الدنيا قبات بدودهم قرد خلف خرد أتيتبو توجه سنة لتورث برتي سلوكي سيبا قفل ولي بشاري قيامي شولي أكسر الدنيا كي سبان عليك ربي نونقل نوي مسكينة كفقيرة كوياتي توكلانو مرني عذركي توكلانو كوفيا نوبها مرمونو خبرنا بولاني تسلاما ربي كيف ديوي ربي كيف غامل ربي كيف بوي جلب الأفكار أركي الأمان والفور يا رب يا رب يا رب ثاني بعد توبة ونريد ربنا نحرسون بناتين إخواني دوتنا ولنحرسون أمة الإسلام ولنحرس ربك سنو ونحرسه الله أكبر نبي مسلمة نبي إسلامة صفة بكلمة أشداء على الكفار رحماء بينهم مؤمنين والورثانين تين كنيا بساني كعدو بربي تجابو كلاكي يدوسي ولنحرس تو النبي كي ولنحرس يبنو يجي وقتا ما تلتنا حرس دين نبكاتو ولياتش والبيك نبيك جيرانكي هو من قبل قرابا هو من قبل وياك إلا وربنا حرس يكمل ورنوي ولينا حرس إن حرس ربك كمين إيجا ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء رسولك ربي تلك الوضع بصر صلى ورساني لم تباير تولينا حرسا ربي سمايك يجر تكسي سنيقنا حرسا الرحيمون يرحمهم الرحمن ورورينا حرس ربنا حرس هارون حرسا تاف وقل يا كلام مواني علامي كيسا قبطا وقل اسكيف كول في النار كرب في النور أقول لك خرجت وكنا حتى وكنا نقول في النار كان خمر جيب ولمن الفاملة والخمر قوم ملك لكن الإسلام إسلام ما فهمت من ربك كنيه كي نقولياتش وفنا ما قصي سامت والله صدا ربي سيقدر كمي كناسي كبير جنة ربي برباد ربي كويجينا دوا إسمات إكلا ككيله خبدو إفسير لما وجاسي كذي ما نقدر نقول ساتو كبرياتش ولينا وليهموسن وليدكوسن ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة رب جاء مؤمنين تاكي بوايري مؤمنين تيني ورّا إسانين بالخبا كنبير كاخبو كيرا ما في أمور كان دورسو كرب يقولنا ويا هناك بيجرين بيكان لكن اسم بيكاني إمكن كيكا أتخفصل ككيرا بالله كسي كسير ما جرا كان هذا برسيطة بيكا ولياتش زمير رسول عليه الصلاة والسلام نمتوك مجهودا كنبا بين نبيين
نمشي كان الكذا ربي نفيت بوي يا رسول الله عندي بدر كان قال جاسول وجل نبينا تنقو نهو صلى الله عليه وسلم الكذا ربي نمسك ورسالة بتر بينا بلا دخل وانا حسن تغير بتشاتو بكافة ربي حقي سيقباسي نارا نبي سامر والوان دور عمر كان قف نبي سبت ما بيتاك الدين وكذا النبي يديرو أصحاب سات دبيان والله يا جوار عمر كان قبني نم كان كريم مبتك وبوليس كنا كان تلقى تكاتشكان كراتي سنة أبو النبي صلى الله عليه وسلم يبي جالس أقول يا تين دولان نتوقف كهيك ربي كنو فريت كاسارا نكن الرسول ربي كنا هو قبلك كبعد ربي ميلا ربوريا ميدا دبورة كذا نبي تيجان نم كان كان أبدا كيسوم تيجان ورا كدو وجن يولا ساكدو بعد ورسايا كم يوجني بلو كسر آدي ورا جكوني كن تدي وها كرسيت كيسوم تيجان تيسي تكوني تكسر لام تو أي بلا ما كان تبدي وانا الثاني المام بيا أنا بتتنقول يا كنا تولتي الله أكبر إيمان ساري بتتنقول يا كنا بوخته قال كان جيران كي نجلاس خماتي وهي كفورة جلاس قرآن كور وهي كلام ما بتدي جدتين وايد دقيقتين الله أكبر رب المؤمن نحرس يا كسر بونا هيك كاي وانا ليني إسي المام كي بيا أنا كابو بدور كباتي نرى من دين جلاس تكشكا كانوا في جرتو عليهم المام كملت تلاقي إلا تجي أكسي برافت تجي لأن من رما كدوفي الله أكبر نمين رما دوف كي جرتو رايم نمر حبا نتة سأقولنا ندبر جديد ما كانوا واقع يا روباس تقول جرتيها يا روباس إن بيجا يور المانا رفتي الله أكبر بعد المانا رفتي ما تقول تلوثنا رتوكا نبي رجعت كيسو متبرع يا يور الله رفتي ما دارته وانا داري سأقولنا خوري كي بوس تقولي يا ربيسيني بدأ من هذا إيه لقطب دول لبركة دايرة كسازنا باسط وجانا أفكيسو ميشي من قدوني إمسي من كي دول لدام أنا أفسي لنا كنا مناجو جرو إيه لدان أتكنو إيه لدوانا إني أبوشي ياتوتي الله أكبر خواني مي فكرة أسا أكيسي إني باكان تجيب كيسو ميشي من قسيني إمسي من هذا النافري سأقولنا خوري كي بوساني في دركاياني والرجال ليني إيه لقوم بثانا كتير كبر سبب تيمان نكان دريكي أول يوم الرمال كبر جاتا ونمجيكا زمان تيتان لبيت أخوفامي بدي أبا ورّا بيلا مولي أتو ورّا بيلا مولي جولي ورّا بيلا مولي كيسو مجيكان كي بفي كان دواسيته مؤمنين تنا كسو بولياتش نولي أكسو رافنا بيا هم بوليا دولا كميتي كنبي كده بيدي خصلا وانما حق فارا والقوانين نيغسي دوغسي داوعا ورطا وعي كاسلاما كان دوبا إن بارباد يعني جلال بساتنا خاني كدير دي من أكد عليها تقريبا ورسول نمتور بدا نالا انتقول لنالا وجانا من جفستي تنقباني مداكا والقواني بساتوب سيراني أكيد فتاسا كرارك لا إله إلا الله كنفتي موجر تكان كديجي يبدونا كيسا يو سنتنا رما فكذا سنيدا خبت الله أكبر كلام يسود دفنا كلام يسود أنتي جلفت نفسه رما فكذا سنيدا سنة خبت كان الدفن كان الدرس وانا من كعجائبا حقوجا كميشو كان التقيقا كميشو كان دلوبا ليدي ليركوا لا تنجبسين سنتنا لما بكذا سنين نقب كفستي كان تقيقين اللي وجا كدوبا كفستي كان يلخبر نفتي نكي سبات خادمين ورقا مفتوما ركسي تأخرات دبليغا لاسكان كده مقليانتش إيثاني بانا سن ركوبي وإلوكم سنة سن مركو قليانتين يو أدنام إسلاما كان يقول خبني برأيك ربي لينك كيسي رأيك فرشكي ربي سيئيك نم إسلاما نمتو كالدنيا رأيين ربي كربا آخر رأيين كانت برسول الله صلى الله عليه وسلم وقال يسوع كمان كان إلا مامو إبردن ربي دامن نافي أكيمان إنديا فورو بردن خلاص بيلي مريانا فوري فوي مجرن وان مدن دين نمو أكيل وخانتي وياها وان فين إن شاء الله يا أرسل لي وايك يا بوليسي نوايك كي كم وادن كي كربي فيديو جباسة بشارة رئيسان دوبا أدو كي جبلا فريق خبان كي ميربي كده موجود وجي سلام جفتم نان خبان نور رحمة بخير كي إننا نبرياتش أكيد كمبيرين جير خبان تمبيرين جير ربي مدان جازين نافي فلو آخرات ربا وكايو في يودونا مكاسي كوجي سلام جفت خبان نور رحمة بخير عن جبوم سفورة ده إسان كان نكالج وكوفا ده دكان كيس ميربي كده أجلي نوادا إسان جيكي كده أدو دورا كي بخاطة بكده ويا دكتوبيو واتكلمنا نيجي ورانا كردينا لا خبرنا نيجي كوكو بتشوفون دسا أنا فرح سيسون دسا نولي ودسا خير كيو تو خمنا لي
إرى جينا لربي كينيرا حد ويا أنفويس إن شاء الله وقول كي ربي ودار الدين ربي مركب باقي لنا خراب باقي سنتين بيجاني وردانا